هلا حياتي، شلونك؟ اهلا وسهلا عيني. يمه يمه، منين نزلت خالي؟ منين نزلت؟ جاي احكي العالم، انت ايش دخلك بالنص؟ يمه. ابو جاسم عيني. قول خالي. ما تسوي لي صفحة بالفيسبوك؟ خالي شدك بها صفحة بالفيسبوك؟ انت بس واحد طقك like تموت. انا بصراحة اريد احب والحق، فقلت بلكت اصادق بالفيسبوك. عرفتك خالي. إيه. انت عزيز تصاحب بالفيس ها؟ اي والله. اي حتى تصاحب لك واحدة وتسوي لها نجس. وهي شو تسوي لك؟ إيه. رد النجس. الله يا خالي. والله صراحة أنا جاي أعيش أزمة منتصف العمر. يا أزمة منتصف العمر خالي، أنت جاي تعيش وشاف العمر، شعبية العمر، صدق كذب خالي. لا. أنا جاي أسانك تعطس حتى أروح أجر شادر كراسي. لا خالي لا، أنا صحيح كبير بالعمر بس بداخلي شباب. هسه داخلك شباب ما يخالف، ومن برا مقلوب مرتين ومغير لك كامل غبار. لا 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 لا، أنا مكفول من الدعامية للدعامية. ثم سوي الصفحة وخل نشوف. صار يابا صار، تدلل. بارك الله. تدلل، هاي قبل هاي. شكرا. راح اسوي لك صفحة بالفيسبوك وعلى ايميلي. ليش مو على ايميلي؟ حتى انت هوية ما عندك، انه عندك ايميل يا خالد لا تنرفزني. هسه اسوي لك صفحة. راح انزل لك ايميلي. نعم. شو اكتب كلمة السر؟ كلمة السر مواليدي. اوكي، مواليدك. مواليدي. 400 قبل الميلاد. شنو؟ زين، اسمك تريده نفس انزله لو انزل لك هيك اسم يعني حلو؟ والله شو تريد؟ بالي تسميني إيه. قاتل النساء. يمه يمه قاتل النساء. نعم. ليش ما اسميك قاتل الحشرات؟ نعم. زين قاتل النساء يعني شو اعطيك صوره؟ منشار صدق كذب يا خالي، كانت تريد صعب تحارب. شنو رايك لو يعني نختار اسم رومانسي، برومانسيه رومانسية. إيه. هي رومانسية. إيه. إيه. يلا شنو؟ سميني تراب العشق. حساسية هاي مو رومانسية، جاب التراب بالنص. يا خالد شنو تراب العشق؟ خالد اسميك ملك الحب. الله. ها؟ خوش اسم. ملك الحب، خوش اسم. هاي ملك الحب، بس مو بعدين تصاحب لك وحده ويجي اخوها يقول لك كش ملك. والله يا سامي. هسه هذا الاسم خلصت من عندي. بقت الصورة الشخصية، شو تحب اخلي لك من صورة؟ صورتي. صورتك؟ أنا صورتي. اخلي لك صورتك بالفيس؟ إيه. اذا بدك طلب صداقة الحائط ما يوافق عليك، صدق كذب، شنو صورتك؟ ليه؟ اخلي لك صورة شابح فيها يعني مرتب. اخلي لك وائل جسار. الله، ابن جسار خوش اليوم. هسه صار عندنا الاسم اوكي والصورة الشخصية اوكي. هسه بقت الصفحة بس ما بيها اصدقاء فارغة، يراد البصر. يراد يعني ادور لك اصدقاء طلبات صداقة. إيه. ادور لي باصدقاء مقربون. وين اصدقاء مقربون؟ انت تكون ادور لك هسه باصدقاء ميتون، انت من لك اقارب كلها ماتت، غير ثلاثة لي. اوقف. هسه راح ادز روحي طلب صداقة. جزير. وافقت. هسه انا اول صديق بصفحتك. الله، يعني هسه انا صارت لي صفحة بالفيسبوك. الحمد لله، بعد هذا العمر صارت عندك صفحة بالفيسبوك 200 متر وركن. أما زين. تقول إيه، بعد. على كل شيء. ها، خلاص. شكرا. شنو شكرا؟ شوف عيني. ها؟ بالك على بالك تجيس اللابتوب مرة ثانية، من هنا ورايح اشوفك جايس اللابتوب اكسرها بايديك. ليش خالد سويت؟ ليش؟ هن كم يوم بالعمر باقيات، خليني افيس بيهن. وين تفيس؟ انت وين؟ تعال خالي، خالي. عود خديت اللابتوب كيفت؟ بسيطة، راح اصير عليك هنا من الموبايل واسوي عليك block ولا احرق صفحتك وصفحة صفحتك.